وانت الصديقة يمكن المقربة اللي عم تشاركيه بعيد ميلاده اليوم؟ اول شيء بدي اتمنى له الصحة والتوفيق دائما يا رب بكل شيء بيعمله، بكل شيء بيعمله، بكل شيء اختياراته طبعا. وانا كانسانه كمان مزوجه وعندي اطفال وبعرف قيمة العائلة، كمان بدي اتمنى له انه يصير عنده عائلة ويتجوز. بدي اسالك هذا السؤال، هي مهدت لي له، امتى رح نفرح منها؟ ان شاء الله بس نشوف بنت الحلال. دبري له شي عروس حلوة مثل سيرين ومهذبه ومرتبة. شو؟ لا ما تخاف عليه، ما تخاف عليه ابدا. شو بتقول لها اليوم لسيرين؟ فنانة حلوة ورائعة ونجمه ومشوارها الفني طويل وعريض. اليوم طبعا شرف الي تكون حاضره سيرين، اخت وصديقه وحبيبه. يعني راغب، يعني انا وسيف، هلا سيف لانه في ميكرو عم بيحكي هيك، بس بدك تقول اثنين حوت والتقوا. يعني نحن كثير بعاد عن انه فنانة وعرفت، نحن اصدقاء، نحن اهل. انا بنبسط لنجاحه وهو بينبسط لنجاحي، واقل شيء نكون باعياد بعض. ومن أبرز الموجودين بهالليلة كان نادر الأتات اللي شفناه بأكثر من لحظة عفوية مع سيف وسيرين. هضمتكم أنت وسيرين؟ يا حبيب قلبي، وأنت معنا كمان حبيبي. سيرين نجمة كبيرة بنفتخر فيها كممثلة وكحدا هالقد بيمثل لبنان بجمالها وبجمال قلبها، أهم شيء قلبا وقالبا سيرين.